يلا بينا النهاردة نعمل مشروب جميل جدا صحي، هيساعدنا على خسارة الوزن، هيقوي مناعتنا، هيساعد كمان على التركيز وعلى النشاط وعلى الحيوية، وهيقلل كمان محيط الخصر والأرداف والبطن، وهيخلينا كمان يعني مش عايزة أقول لكم نبدأ ينزل وزننا بشكل طبيعي من غير أدوية ومن غير استخدام أي حاجة ممكن تضر بصحتنا. المشروب اللي هنعمله النهاردة هو مشروب صحي موجود في كل بيت، وهي القهوة. أول مكونات هنضيفها على القهوة بتاعت النهاردة اللي هي القرنفل. تاني مكون اللي هو القرفة. تالت مكون عندي اللي هو الجنزبيل الفريش، أو نستخدم الجنزبيل البودر، ولكن أنا بنصح دايما الجنزبيل الفريش أفضل. رابع مكون عندي اللي هو حبة البركة. بجيب الكنكة بتاعتي وبحط فيها كوباية مية. زي ما انتم شايفين كده انا هحط دلوقتي 4 قطع صغيرين من الجنزبيل اللي هو بيساعد على خسارة الوزن، وخاصة منطقة الأرداف، وبيسد الشهية، وفي نفس الوقت بيساعد على نزول الوزن. كمان هنضيف تاني مكون اللي هو القرنفل. القرنفل ده مفيد جدا لأن هو بيساعد على نزول الوزن، بيخلصنا من السموم اللي موجودة في الجسم، وهو مفيد جدا للكبد وللقلب والجهاز الهضمي. وهنضيف حبة البركة اللي هي فيها مضادات الأكسدة، واللي هي مفيدة جدا في نزول البطن، وخاصة البطن والأرداف ونزول الجسم، وفيها كمان أوميجا 3. هنغلي المية بتاعتنا ونغطيها شوية عشان نحتفظ بالزيوت الطيارة اللي موجودة في حبة البركة أو القرنفل أو القرفة. وبعد كده هنضيف معلقة من البن، وهنضيف كمان عليه معلقة من القرفة. ودي طبعا هيدي طعم حلو جدا للبن، ومش هتخليه مرر، بالعكس يبقى طعمه جميل. والناس اللي ضغطهم عالي مش شرط ابدا يضيفوا هنا الجنزبيل، يكتفوا بالقرفة وحبة البركة والقرنفل، وممكن يحطوا حبهان بدل الجنزبيل. هبدأ احط عليه المية المغلية اللي هي فيها الجنزبيل وفيها حبة البركة وفيها القرنفل. هبدأ اقلبها، وزي ما انتم شايفين مشروب في منتهى الجمال، وهتدوقوه طعمه جميل جدا، مش ممرر، طعمه حلو، مش محتاج ابدا اضافة اي سكر عليه. ولكن اللي ما بيقدرش يشرب اي حاجة من غير سكر ممكن يضيف نص معلقة من العسل. المشروب ده هنشربه بعد الاكل بنص ساعة، هيساعدنا على اننا يسد شهيتنا، وهيساعد على خسارة الوزن، وهيدينا طاقة وحيوية خلال اليوم. ان شاء الله تجربوها وهتدعوا لي عليها بإذن الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.